الأبد أمين. تحل علينا نعمته وبركته من الآن وإلى الأبد أمين. اللهم اجعلنا مستحقين أن نقول بالشكر: يا أبانا الذي في السماوات، يتقدس اسمك، ليأتي ملكوتك، لتكن مشيئتك كما في السماء كذلك على الأرض. خبزنا الذي الغد أعطينا اليوم، واغفر لنا ذنوبنا كما نغفر نحن أيضا للمذنبين إلينا، ولا تدخلنا في تجربة لكن نجينا من الشرير بالمسيح يسوع ربنا، لأن لك الملك والقوة والمجد من الآن وإلى الأبد أمين. فلنشكر صانع الخيرات الرحوم الله أبا ربنا وإلهنا مخلصنا يسوع المسيح، لأنه سترنا وأعنا وحفظنا وقبلنا إليه وأشفق علينا وعضدنا وأتى بنا إلى هذه الساعة هو أيضا، فلنسأله أن يحفظنا في هذا اليوم المقدس وكل أيام حياتنا بكل سلام ضابط الكل. الرب إلهنا أيها السيد رب الإله ضابط الكل، أبو ربنا وإلهنا مخلصنا يسوع المسيح، نشكرك على كل حال ومن أجل كل حال وفي كل حال، لأنك سترتنا وأعنتنا وحفظتنا وقبلتنا إليك، أشفقت علينا وعضدتنا. أتيت بنا إلى هذه الساعة. من أجل هذا نسأل ونطلب من صلاحك يا محب البشر، امنحنا أن نكمل هذا اليوم المقدس وكل أيام حياتنا بكل سلام، مع خوف كل حسد، كل تجربة، كل فعل الشيطان، مؤامرة الناس الأشرار وقيام الأعداء الخفيين والظاهرين. انزع عنا وعن سائر شعبك وعن موضعك المقدس هذا، أما الصالحات والنافعات فارزقنا إياه، لأنك أنت الذي أعطيتنا السلطان أن ندوس الحياة والعقارب وكل قوات العدو، ولا تدخلنا في تجربة لكن نجينا من الشرير بالنعمة والرأفات ومحبة البشر اللواتي لابنك الوحيد ربنا وإلهنا ومخلصنا يسوع المسيح، هذا الذي من قبله المجد والإكرام والعزة والسجود طليق بك مع الروح القدس المحي المساوي لك الآن وكل أوان وإلى دار الدهور أمين. ارحمني يا الله كعظيم رحمتك، ومثل كثرة رأفتك تمحو اسمي، تغسلني كثيرا من اسمي من خطيئتي، لأني عارف باسمي وخطيئتي أمامي في كل حين. لك وحدك أخطأت والشر قدامك صنعت، لكي تتبرر في أقوالك وتغلب إذا حكمت. لأني هنأذ بالأسام حبل بي وبالخطايا ولدتني أمي، لأنك كذا قد أحببت الحق إذ أوضحت لي غوامة حكمتك ومستوردة. تنضح علي بزفاف وأطهر، تغسلني فأبيض أكثر من الثلج. تسمعني سرورا وفرحك تاج عظام المصحك. اصرف وجهك عن خطاياي وامحو كل أثام. قلبا نقيا اخلق فيا يا الله، وروحا مستقيما جدده في أحشائي. لا تطرحني من قدام وجهك، وروحك القدوس لا تنزعه مني. امنحني بهجة خلاصك وبروح مدبر عضدني، فأعلم الأثم اتركك والمنافقون إليك يرجعون. نجيني من الدماء يا الله إله خلاصك، وابتاج لساني بعدك. يا رب افتح شفتي فيكبر فم تسبيحك، لأنك لو أصرت الذبيحة لكنت الآن أعطي، لكنك لا تسر بالمحرقات، فالذبيحة لله روح من صح. القلب المنكسر المتواضع لا يرزل الله. انعم يا رب مسرتك على صهيون، والطبن أسوار أورشليم. حينئذ سرب ذبائح العدل قربان ومحرقات، حينئذ سرب على يقربون على مذبحك العيجون. هللويا. صلاة نصف الليل نقدمها للمسيح ملكنا وإلهنا، ونرجو أن يغفر لنا خطايانا، من مزامير تراتيل معلمنا داود النبي. بركاته على جميعنا امين. قوموا يا بني النور لنسبح رب القوات، لكي ينعم علينا بخلاص نفوسنا عندما نقف امام الجسدية. ننزع من عقولنا النوم الغفلة، اعطينا يا رب يقظة لكي نفهم كيف نقف امامك وقت الصلاة، ونرسل لك الى فوق التمجيد اللائق، ونفوز بغفران خطايانا الكثيرة. المجد لك يا محب البشر. بارك الرب يا عبيد الرب القائمين في بيت الرب في ديار إلهنا في الليالي. ارفعوا أيديكم إلى القدس وباركوا الرب. بارككم الرب من صهيون الذي خلق السماء والأرض. المجد لك يا محب البشر. فليدن توسلي قدامك يا رب، كقولك فهمني، فلتدخل طلبتي إلى حضرتك يا رب، ككلمتك يحييني. تفيض شفتاي الصبح إذا ما علمتني، حقوقك لساني أجيب بأقوالك. لأن جميع وصاياك عادل، لا تكن يدك لخلاصي، لأنني اشتهيت وصاياك. اشتقت إلى خلاصك يا رب، وناموسك وتلاوتي. تحيا نفسي وتسبحك،
وأحكامك تعينني. ضللت مثل الخروف الضال فاطلب عبدك، فإني لوصاياك لم أنسى. المجد للآب والابن والروح القدس الآن وكل أوان وإلى دهر الدور أمين. المجد للآب والابن والروح القدس منذ الآن وإلى أبد الآباد كلها أمين. المجد لك يا محب البشر الصالح. السلام لأمك العذراء مع جميع قديسيك. المجد لك أيها الثالوث القدوس. ارحمنا. فليقم الله وليتبدد جميع أعدائه وليهرب من قدام وجهه كل مبغض اسمه القدوس. أما شعبك فليكن بالبركة. ألوف ألوف وربوات ربوات يصنعون إرادتك. يا رب افتح شفتي ولينطق فمي بتسبيحك. آمين. هللويا. زوكساس يوسيمون قدوس قدوس قدوس. فصل من إنجيل معلمنا متى البشير والتلميذ الطاهر بركاته على جميعنا. آمين. حينئذ يشبه ملكوت السماوات 10 عذارى أخذن مصابيحهن وخرج لاستقبال العريس. 5 منهن كانوا جاهلات و5 حكيمات. فأخذ الجاهلات مصابيحهن ولم يكن معهن زيت، أما الحكيمات فأخذ زيتا في أنيتهن مع مصابيحهن. ولما أبطأ العريس نعس كلهن ونمنا. ولما انتصف الليل صار صراخ هوذا العريس قد أقبل، فقمنا وأخرجنا للقائه. حينئذ قامت أولئك العذارى جميعا وزينا مصابيحهن. فقالت الجاهلات للحكيمات أعطنا من زيتكن فإن مصابيحكن تنطفئ. فأجابت الحكيمات قائلات لعله لا يكفينا وإياكن، فاذهبنا بالحري إلى الباع وابتعنا لكن. فلما ذهب ليبتعن جاء العريس والمستعدات دخلنا معه إلى العرس وأغلق الباب. أخيرا جاءت بقية العذراء أيضا قائلات ربنا ربنا افتح لنا. أما هو فأجاب وقال الحق أقول لكم إني لا أعرفكن، فاسهروا إذن لأنكم لا تعرفون اليوم ولا الساعة التي يأتي فيها ابن الإنسان. والمجد لله دائما أبديا أمين. تنقشتم مكوبي خريستوس نمبك يوتن آغاسوس نمبب نومايس أواب جيئك إياك صوتي منينانها وذا الختن يأتي في نصف الليل. طوبى للعبد الذي يجد مستيقظا، أما الذي يجد متغافلا فإنه غير مستحق المضي معه. فانظر يا نفسي لئلا تثقلي نوما فتلقي خارج الملكوت، بل اسهري واصرخي قائلة قدوس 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 أنت يا الله. من أجل والدة الإله يرحمنا. زوك سابتري ففهم يا نفس ذلك اليوم الرهيب واستيقظي واضعي مصباحك بزيت البهجة، لأنك لا تعلمين متى يتنحوك الصوت القائل ها هوذا العريس قد أقبل. فانظر يا نفسي لا تنعسي لا لتقفي خارجا قارعة مثل 5 العذارى الجاهلات، بل اسهري متضرعة لكي تلتقي المسيح الرب بدهن دسم وينعم عليك بعرس مجده الإله الحقيقي. Enin ke ain ke stosi onastoni onon آمين. أنت يسوع خلصنا يا والدة الإله العذراء الحصن المنيع غير الواقع. ابتني مشورة المعاندين وحزن عبيدك ردي إلى فرح وحصين مدينتنا وعن ملوكنا حاربي وتشفع عن سلام العالم، لأنك أنت يا رجاؤنا يا والدة الإله. كانين كاي كستوسيونستو نيون آمين. الملك السماء المعز روح الحق الحاضر في كل مكان والمال الكل كان الصالحات ومعطي الحياة. هلما تفضل وحل فينا وطهرنا من كل دنس والصالح وخلص نفوسنا. زوك سابتريك إيوك أجيب نماتي. كما كنت مع تلاميذك يا المخلص وأعطيتهم السلام، هلما أيضا كن معنا وامنحنا سلامك وخلصنا ونجي نفوسنا. كانين كأين كستوسي أونستوني أونون آمين. إذا ما وقفنا في هيكلك المقدس نحسبك القائم في السماء. يا والدة الإله أنت هي باب السماء،
افتحي لنا باب الرحمة. نسألك يا رب اسمعنا وارحمنا واغفر لنا خطايانا امين. كريا ليسون كريا ليسون يا رب ارحم. كريا ليسون كريا ليسون ارحمنا يا الله. كريا ليسون كريا ليسون اسمعنا وارحمنا. كريا ليسون كريا ليسون يا رب ارحم. كريا ليسون كريا ليسون ارحمنا يا الله. كريا ليسون كريا ليسون اسمعنا وارحمنا. كريا ليسون كريا ليسون يا رب ارحم. كريا ليسون كريا ليسون ارحمنا يا الله. كريا ليسون كريا ليسون اسمعنا وارحمنا. كريا ليسون كريا ليسون يا رب ارحم. كريا ليسون كريا ليسون ارحمنا يا الله. كريا ليسون كريا ليسون اسمعنا وارحمنا. كريا ليسون كريا ليسون كريا ليسون كريا ليسون. كريا ليسون. قدوس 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 رب السباقوت، السماء والأرض ملوءتان من مجدك وكرامتك. ارحمنا يا الله الآب ضابط الكل، أيها الثالوث القدوس ارحمنا. أيها رب الإله وقواتكم معنا، لأنه ليس لنا معين في شدائدنا وضيقاتنا سواك. حل وفين واصفى لنا يا الله عن سيئاتنا التي صنعناها بإرادتنا والتي صنعنا بغير إرادتنا، التي فعلنا بمعرفة والتي فعلنا بغير معرفة، الخافية والظاهرة يا رب اغفرها لنا. من أجل اسمك القدوس الذي دعي علينا كرحمتك يا رب وليس كخطايانا، واجعلنا مستحقين أن نقول بالشكر: يا أبانا الذي في السماوات يتقدس اسمك، ليأتي ملكوتك، لتكن مشيئتك كما في السماء كذلك على الأرض. خبزنا الذي الغد أعطنا اليوم، واغفر لنا ذنوبنا كما نغفر نحن أيضا للمذنبين إلينا، ولا تدخلنا في تجربة لكن نجينا من الشرير بالمسيح يسوع ربنا، لأن لك الملك والقوة والمجد من الآن وإلى الأبد آمين. أيها السيد رب يسوع المسيح ابن الله الحي الأزلي، أنر عقولنا لنفهم أقوالك المحياة، وانهضنا من ظلمة الخطية القاتلة للنفس، واجعلنا أهلا أن نكون مستقيمين في عمل الخير وفي وقت مجيئك لتدين العالم، فلنستحق سماع ذلك الصوت الملء فرحا القائل: تعالوا إلي يا مبارك أبي، رثوا الملك المعد لكم من قبل إنشاء العالم. نعم يا رب، سهل لنا أن نكون في تلك الساعة بغير خوف ولا اضطراب ولا سقوط في الدينونة، ولا تجازنا من أجل كثرة أثامنا، لأنك وحدك المتحنن الطويل الأنال كثير الرحمة. شفاعة سيدتنا والدة القديسة مريم، وشفاعة جميع مصاف قدسيك، أمين. ارحمنا يا الله ثم ارحمنا يا من في كل وقت وكل ساعة السماء وعلى الأرض مسجود له مجد. المسيح إلهنا الصالح الطويل الروح الكثير الرحمة الجزيل التحنن، الذي يحب الصديقين ورحم الخطاة الذين أولهم أنا، الذي لا يشاء موت الخاطئ مثل ما رجع وأحيا، أداه الكل إلى الخلاص لأجل الموت بالخيرات المنتظرة. يا رب اقبل منا في هذه الساعة وكل ساعة طلبتنا، سهل حياتنا، ارشدنا إلى العمل بوصاياك، قدس أرواحنا، طهر أجسامنا، قوم أفكارنا، نقي نياتنا، اشفي أمراضنا واغفر خطايانا، نجنا من كل حزن رديء ووجع القلب، أحطنا بملائكة القديسين لكي نكون معسكرهم محفوظين ومرشدين، لنصل إلى اتحاد الإيمان وإلى معرفة مجد غير محسوس وغير محدود
فإنك مبارك إلى الأبد آمين. اللهم اجعلنا مستحقين أن نقول بالشكر: يا أبانا الذي في السماوات يتقدس اسمك، ليأتي ملكوتك، لتكن مشيئتك كما في السماء كذلك على الأرض. خبزنا الذي الغد أعطينا اليوم، واغفر لنا ذنوبنا كما نغفر نحن أيضا المذنبين إلينا، ولا تدخلنا في تجربة لكن نجينا من الشرير بالمسيح يسوع ربنا، لأن لك الملك والقوة والمجد إلى الأبد آمين. بسم الآب والابن والروح القدس الإله الواحد أمين. تحل علينا نعمته وبركته من الآن وإلى الأبد آمين. قبل ما نبتدي مع بعضنا تأملاتنا في سفر الأمثال، حابب أقول بعض التنويهات. التنويه الأولاني إن بمشيئة ربنا عيد شفيع كنيستنا وحبيبنا رئيس الملائكة الجليل ميخائيل هيكون يوم السبت اللي جاي، وبالمناسبة دي هيكون فيه عشية يوم الجمعة مساء الساعة 6:30، لكن هتكون قاصرة على آباء الكنيسة ومجموعة من الإخوة الشمامسة. لكن أنا بقول الكلام ده علشان خاطر نقدر نتابع العشية والتمجيد والزفة عبر قناة اليوتيوب مسية، وهيبقى في نفس الميعاد اللي قلت عليه الساعة 6:30. هنبقى فرحانين بمتابعتكم، كلنا نشترك ونفرح بهذه المناسبة اللي من كل قلبنا بنصلي ان بشفاعة رئيس الملائكة الجليل ميخائيل انه يرفع عن بلادنا وعن كل العالم الوباء الذي نعاني منه، حتى ان يكون عيد الملاك القادم بمشيئة ربنا نحتفل به هنا في الكنيسة، وتقام النهضة وفطير الملاك والحاجات الحلوة اللي احنا متعودين نراها من حضراتكم كل سنة، والجميع بخير. كمان بننتهز الفرصة ايضا وباسمكم جميعا بنتقدم بالتهنئة لقداسة البابا المعظم الأنبا تودروس الثاني بمناسبة عيد تجليس قداسته 8 على كرسي ماري مرقس، كرسي الاسكندرية والكرازة المرقسية. من كل قلبنا طبعا النهاردة يوم 18 ده يوم التجليس، فاحنا من كل قلبنا بنرفع قلوبنا ان يطيل الله حياة سيدنا البابا أنبا تودروس لأزمنة سالمة هادئة مديدة، ويعطيه نعمة ويعطيه أيضا حكمة ليقود الكنيسة إلى ما فيه يعني صلاح الإنجيل. وطبعا بالمناسبة أيضا ما يفوتناش إن احنا نهنئ حضرة صاحب النيافة أسقفنا الجليل أنبا داود بعيد سيامته. كان يوم 14/11، يوم 14/11 ده عيد سيامة سيدنا أنبا داود 18. برضو احنا بنهني سيدنا بهذه المناسبة، وبنطلب من كل قلبنا أن يديم الله لنا حياته لأزمنة سالمة هادئة مديدة، ويأخذ أعداؤه وأعداء الكنيسة تحت قدميه سريعا. يعني تهنئة لسيدنا أنبا داود بمناسبة عيد سيامته 18، وتهنئة أيضا لقداسة البابا بعيد تجليسه 18 و8. ربنا يديم كهنوت سيدنا البطرك وسيدنا أنبا داود لأزمنة سالمة هادئة مديدة. نبتدي مع بعضنا نكمل تأملاتنا في سفر الأمثال الإصحاح 13 اللي بيقول إن الابن الحكيم يقبل تأديب أبيه، والمستهزئ لا يسمع انتهارا.
من ثمرة فمه يأكل الإنسان خيرا، ومرام الغادرين ظلم. من يحفظ فمه يحفظ نفسه، من يشحر شفتيه فله هلاك. نفس الكسلان تشتهي ولا شيء لها، ونفس المجتهدين تسمن. الصديق يبغض كلام كذب، والشرير يخزي ويخجل. البر يحفظ الكامل طريقه، والشر يقلب الخاطئ. يوجد من يتغانى ولا شيء عنده، ومن يتفاقر وعنده غنى جزيل. فدية نفس رجل غناه، أما الفقير فلا يسمع انتهارا. مجدا للثالوث الأقدس، الآب والابن والروح القدس الإله الواحد، أمين. طبعا بتلاحظوا حضراتكم ان في تكرار لبعض الآيات والمعاني في سفر الأمثال وفي الأجزاء اللي احنا درسناها، ده ليؤكد الفضيلة والحكمة لدى إنسان الله. فالنهاردة بيكلمنا وبيقول إن الابن الحكيم يقبل تأديب أبوه، والمستهزئ لا يسمع انتهارا. جزء مهم قوي بيؤكد عليه سليمان الحكيم، وهو التأديب. أي ابن لا يؤدبه أبوه، أي ابن لا يؤدبه أبوه. وفي معنى آخر يقول: من يحبه الرب يؤدبه. الابن الحكيم يقبل تأديب أبيه. الأب الجسدي هو صورة لأبوة الله، لكن هذه الصورة ليست بالتدليل، ولكنها أيضا تشمل الحب والتأديب. فالمفروض أن الأب يؤدب ابنه، بمعنى أنه إذا رآه يحيد عن طريقه يقومه، إذا رآه يعمل أمرا يخالف وصية ربنا لابد أن ينبهه لهذا الأمر. ولو هو ابن حكيم هيقبل التأديب. الابن الحكيم يقبل تأديب أبيه، لأن اللي هيقبل التأديب هيستفيد بكل تأكيد. كتير قوي من الأحباء لما نيجي نتكلم معاهم يقولك: بابايا علمني، بابايا قال لي، مامتي قالت لي. ما هو ده نوع من التأديب، لأن هو فاكر اللي قاله أبوه، فاكر اللي أمه قالته له. الابن الحكيم يقبل تأديب أبيه، لأنه هو في حكمته بيستفيد من خبرة أبيه. أكيد الأب له خبرة، ومن خلال خبرته ومن خلال يعني الحياة اللي هو عاشها بيعطي لابنه. فالابن الحكيم هنا يستفيد من تأديب أبيه وإرشاد أبيه، ويتغير ويقول: أبويا علمني زي ما إحنا اتكلمنا. لأن يعني للأسف الشديد في بعض الأبناء يرفضون التقويم والتأديب. يعني يمكن يزعل قوي لما بابا يقول له: انت اتأخرت وجيت البيت متأخر. يقول له: انت هتمسك لي الساعة؟ طب يا بختك لما انت تلاقي ان البيت مركز وياك، وتلاقي بابا مركز وياك بيقومك ويعرف أصدقائك. من حقه يعرف أصدقاء ابنه مين، من حقه يعرف يعني الحياة الداخلية والحياة اليومية، علشان خاطر يقدر لو في حاجة غلط في السلوكيات يقدر يقومها. من حق الأب ومن حق الأم أيضا إنهم يقوموا أولادهم. من حق بابا إن يقول لك: بلاش المشوار ده، بلاش الصديق ده. ومن حق ماما تقول لك: بلاش اللبس ده، بلاش الطريقة اللي انت بتتعاملي بيها دي. يعني ساعات الولد مثلا ربنا يكون عطيله نعمة ويعرف أكتر من باباه في التكنولوجيا وفي الميديا وفي الحاجات دي. مش معنى ان ربنا اداك شوية علم في هذه الأمور انك تتكبر على أبيك وترفض تأديبه وترفض تقويمه. الابن الحكيم
يقبل تأديب أبيه. من حق الأب يجي يقول له حبيبي أنا شايفك طول النهار قاعد مثلا بتقضي وقت طويل قوي على الفيسبوك، بتقضي وقت طويل قوي على التلفزيون، أنا من حقي إن أنا أجي وأقول لك لأ، حاول تنظم وقتك. ما هو أنت برضو لازم تسمع كلام الأب وتسمع تقويمه وتسمع تأديبه، وبالطريقة دي تزداد حكمة. لأن قال كده المستهزئ لا يسمع انتهارا، بمعنى ان في بعض الابناء يستهزئوا بكلام والدين، يستهزئ بتقويم ابيه ويرفض انه يسمع اي انتهار، بمعنى ان جايز الاب مثلا صوته يعلى، جايز يشخط شخطة، جايز مثلا يعني يحتد على ابنه، هو بيرفض ان هو يسمع هذا الانتهار، بيستهزئ حتى يعني ساعات يستهزئ بكلام ابيه، يستهزئ بالنصايح اللي بيقولها له الاب او بتقولها الام. وخلي بالكم انا بكلم الكلام ده للاخوه الشباب والشابات، ان اكرم اباك وامك لكي تطول ايام حياتك على الارض. الاكرام هنا بمعنى انك تطيع، انك تسمع، انك تستجيب للتقويم، تستجيب للتأديب. الابن الحكيم يقبل تأديب ابيه. هقول لك في آية مخيفة قوي، يقول لك ان العين المستهزئة بأبيها والمحتقرة إطاعة أمها تأكلها غربان الوادي وتقورها فراخ النسر. اوعى تستهزئ بأبيك، اوعى تستهزئ بأمك، لأن يعني ده كانت العقوبة شديدة أو في العهد القديم، ان اللي ما يسمعش كلام أبوه وما يسمعش كلام أمه ويخالفهم يقول لك موتا يموت. تخيل كانت العقوبة كده في العهد القديم، موتا يموت. عشان كده جت الوصية الجميلة دي، الابن الحكيم يقبل تأديب أبيه. تخيل كده ان لما المسيح له المجد في يوم من الأيام رايح لمعلمنا بطرس بيقول له أتحبني يا بطرس؟ أنا تقييمي للموقف ده ان المسيح كان قصده يؤدب بطرس. ما هو تخيل كده انك لما يعني تجيب واحد ومفروض انه مخلص جدا والمفروض انه من تلاميذ المسيح وتيجي تقول له انت بتحبني، ده نوع من التأديب، من التأديب. يعني المسيح هنا بيؤدب معلمنا بطرس وبيختبر محبته، لكن معلمنا بطرس في منتهى الوداع قابل التأديب. الابن الحكيم يقبل التأديب، وقال له أنت تعلم يا رب إني أحبك، أنت تعلم يا رب إني أحبك. قال له ارعى خرافي، ارعى غنمي. عشان كده حتى يعني خلي بالكوا سر الاعتراف عندنا، على رأي قداسة البابا شنودة الله ينيح نفسه، كان يقول احنا من خلال سر الاعتراف بناخد حاجتين، بناخد حل وبناخد حل. ومن ضمن الحلول اللي بيديها اب الاعتراف للمعترف انه ممكن يكون في بعض التأديبات، لا مانع بعض التأديبات. الابن الحكيم بقى هنا ما يعليش صوته او يعني يحاول يجادل كتير، لكن وانت بتعترف اقبل التأديب. وانا عايز برضو بالمناسبة دي قبل ما اخش في الجزئية بتاعة الاعتراف احذر كل انسان يستهزئ بأبيه، سواء أبيك الجسدي أو أبيك الروحي. اوعى في يوم من الأيام تسول لك نفسك إنك تستهزئ بيهم، سواء وجها لوجه أو سواء في حديث مع الآخرين، حديث الإدانة، أو على صفحات السوشيال ميديا. وبنشوف الأيام دي ناس كتير تهاجم أبونا البطرك وتهاجم الآباء الأساقفة وتهاجم الآباء الكهنة. طب ليه؟ ده أبونا البطرك والآباء الأساقفة بيحبوا كل الشعب، بيحبوا كل الرعي. صدقوني بالأمانة على رأي معلمنا بولس الرسول، يعني عايز يقول إن لو أنا يعني طلت أطلع عينيا من أجلكم واخدمكم بكل قلبي، الآباء كلهم كده، سواء الآباء الأساقفة أو الآباء أبونا البطرك أو الآباء الكهنة، نفسهم إن الجميع يخلصون، لأن هم يعني شغالين مع المسيح. يقول لك ونحن عاملان مع الله. وإذا كانت إرادة ربنا إن الجميع يخلصون وإلى معرفة الحق يقبلون، ما لهمش هدف شخصي. عشان كده ما تهاجمش أبونا، ما تهاجمش سيدنا، ما تهاجمش أبونا البطرك، لأنك أنت ما تش عارف الخلفية إيه،
ما انتش عارف الظروف ايه. لو وضعت نفسك مكانه. النهارده كنت مع حد من الاباء الكهنه بيقول في مثل انجليزي، بيقول عشان مثل هو مثل صعب شويه اول مره اسمعه، بيقول عشان خاطر تحكم عليا حط رجليك في جزمتي. انا اسف في التعبير، يعني عايز يقول لك ان جايز انت ما انتش عارف ايه اللي بيؤلمني في الحذاء اللي انا لابسه، فعشان تحكم عليا صح تعالى وخليك مكاني. هو ده القصد، يعني تعالى وخليك مكاني. ولذلك النهارده كلمه ربنا بتوجه هذا التحذير لكل انسان ان المستهزئ، خلي بالك، قال العين المستهزئه بامها او العين المستهزئه بابيها والمحتقره اطاعه امها تاكلها غربان الوادي وتقورها فراخ النسر. وكل اللي استهزأوا بالتأديب وكل اللي استهزأوا بكلمات الإرشاد من والديهم دفعوا الثمن غالي. يعني مثلا عيسو، خلي بالك الكتاب يقول لا يكن أحد مستبيحا مستهترا لا يطيع الكلام زي عيسو اللي باع بكوريته ما سمعش الكلام. أبوه وأمه يقولوا له بلاش تتجوز من بنات الحسيين، لا أروح أتجوز. بل خلي بالكم برضو دي نقطة مهمة قوي في مسألة الجواز. ساعات العاطفة بتغلب على العقل. اسمع لصوت أبوك، اسمع لصوت أمك، شوف بيقولوا لك إيه، شوف بينصحوك، لأن برضو هم خبرتهم أعلى منك ومن نفسهم إنهم يفرحوك، نفسهم إن يسمعوا عنك كل خير. ولذلك كان البابا كرولوس السادس أما يجي واحد مثلا يروح له ويقول له يا سيدنا إيه رأيك، أنا ربنا وفقني مثلا في عروسة، يقول له يا ابني طيب يعني انت عايز ايه؟ يقول له رأيك ايه يا سيدنا؟ يقول له رأي بابا وماما ايه؟ لان رضا الرب من رضا الاب والام. شوف الفكر الروحي. عشان كده الابن الحكيم يقبل تأديب ابيه والمستهزئ لا يسمع انتهارا. اما بقى عن سر الاعتراف، لان انت من خلال سر الاعتراف بتاخد ارشاد، من خلال سر الاعتراف بتاخد برضو تأديبات، بتاخد تدريب. ولذلك في بعض النصايح كده احب اقولها للجميع، يعني لان في بعض الناس لما بتيجي تعترف ما بيقولوش كل الحقيقة، بيحاول انه يعني يمس كده الحقيقة من بعيد ويبرئ نفسه قدام ربنا. فاكر الله ينيح نفسه ابونا انطونيوس يونان كان يحكي لنا حكاية حلوة قوي. بيقول مرة في واحد شاب كده جاي له في القداس وقال له يا ابونا انا عايز اعترف. قال له اتفضل، عايز تقول ايه؟ قال له لا ولا حاجة. قال له ما عندكش حاجة خالص؟ قال له لا ما عنديش. صلي لي بقى التحليل. قال له يعني ما فيش مثلا يعني نظرة شريرة، ما فيش كلمة لا تمجد الله، ما فيش شتيمة كذب حلفان اي حاجة من هذا القبيل؟ قال له لا الكلام ده مش في عيلتنا. هو بيحاول يبرأ مش في عيلتكم. على رأي ابونا ساعتها قال امال يعني في عيلتنا احنا؟ ما هو برضو يعني لو قلنا ان احنا بلا خطية بنكذب وليس الحق فينا. عشان كده ده اول امر راعيه في سر الاعتراف. كمان مثلا لما يجي واحد ونفسه انه ياخد من ابونا رأي معين في مثلا علاقة معينة، يوم يحكي لابونا من وجهة نظره ويشتكي عشان يسمع من ابونا يقول له ابعد. لا، ابونا مش هيقول لك ابعد، لكن انت احكي يعني بالامانة عشان تسمع ارشاد. الابن الحكيم يقبل تأديب ابيه والمستهزئ لا يسمع انتهارا. اثناء الاعتراف كمان احذر الجدل والتبريد، ما تبررش نفسك. ابونا بيقول لك حاجة قول له حاضر، تطلب منه مشورة، تطلب منه نصيحة وتقول امين، صلي لي ابونا عشان ربنا يعيني انفذ هذا الامر. كمان انا عايز اقول ان يعني التائب بيعتبر كلام ابونا ده هو كلام ربنا مهما قال له، ومهما ان الامر هيسبب له تعبا وهيسبب له ثقلا وحاسس ان في حاجات تقيلة، لكن خد الجلسة بهدوء، خدها بمحبة وسوف تجد فرحا، والله سوف يعطيك نعمة فوق نعمة. الابن الحكيم يقبل تأديب أبيه والمستهزئ لا يسمع انتهارا. وفي مقابلة أخرى في الآية رقم 2 يقول من ثمرة فمه يأكل الإنسان خيرا. من ثمرة فمه يأكل الإنسان خيرا ومرام الغادرين ظلم. مرام هنا بمعنى
انه يعني مراد، هم عايزين ايه؟ مراد الغادرين ظلم. لكن خلينا في الجزء الاولاني الجميل، يقول من ثمرة فمه يأكل الانسان خيرا. طبعا كلامك الحلو هينعكس عليك بنتائج حلوة، وكلامك الوحش هينعكس عليك بكلام وحش. ما هي كده، الذي يزرعه الانسان اياه يحصد. من ثمرة فمه يأكل الانسان خيرا. ومرام الغادرين، بمعنى بقى ان الغادرين هنا كل هدفهم انهم يغشوا الاخرين. اما الانسان الروحي من ثمرة فمه يأكل الانسان خيرا، تلاقيه يفرح الناس، يسعدهم بكلامه الحلو، بخبر حلو، بطريقة حلوة، مشجع. لان برضو هنا التشجيع الحقيقة مطلوب على كل المستويات. التشجيع مطلوب مننا على مستوى الأسرة وعلى مستوى الكنيسة وعلى مستوى الخدمة، لأن مطلوب كده أو مكتوب يقول لك من فضلة القلب يتكلم اللسان، من ثمرة فمه يأكل الإنسان خيرا. ونفس المعنى في الآية اللي بعدها، آية رقم 3 برضو بتتكلم عن اللسان. قال من يحفظ فمه، خلي بالك بقى من الآية دي، من يحفظ فمه يحفظ نفسه. من يحفظ فمه، مهم قوي العضو ده على فكرة. الفم ده عضو مهم جدا، ولذلك هتلاقوا كل شوية سليمان الحكيم يتكلم عن الفم، يقول لك من فضلة الفم يتكلم اللسان. وهنا يقول لك من يحفظ فمه يحفظ نفسه. ومرة تانية يقول لك ضابط نفسه خير من ضابط مدينة. وفي رسالة يعقوب الإصحاح 3 يقول لك إن كان أحد لا يعثر في الكلام فذلك رجل كامل. انت عارف 3 تشبيهات معلمنا يعقوب شبه بيهم اللسان. قال اللسان دفة، قال اللسان لجام، قال اللسان نار. تصور، عايز يقول لك قال كده نار اي وقود تحرق. الدفة اللي بتحرك السفينة. يعني خلي بالك لما تبقى انت تحفظ فمك هتحفظ نفسك، هيوصلك لبر الامان. لان ممكن لسانك ده يضيعك، وممكن لسانك ده يدخلك السماء، ممكن لسانك ده تسبح بيه، ترنم بيه، تاخد رضا ربنا بيه، تفرح الناس بيه. من يحفظ فمه يحفظ نفسه. فقال كده ان اللسان ممكن يكون هو الدفة اللي بتوجه السفينة. ممكن انت وانت قاعد عن طريق لسانك ده توجه الحديث. قال كمان ان اللسان هو اللجام. عارف الحصان من غير لجام لا مؤاخذة كده يبقى هايج، ما انتش عارف تسيطر عليه، ممكن يضيع الدنيا، ممكن يدربك الدنيا. قال لك هو كده اللسان. اضبط لسانك، صلي كده وقول له. ولذلك يعني احنا عايزين ناخدها كده شوية تدريب روحية، لان يعني تدريب اللسان ده شيء مهم قوي. اذا كان انا بقول لك اهو قال عنه ان اللسان نار، ماذا لو ادركت حضرتك ان اللسان هو نار، بمعنى انك ماشي وماسك او في يعني في جسدك شعلة من النار. ده انت لازم بصراحة كده هتبقى حساس قوي من ناحيتها. فاحنا عايزين ناخد يعني شوية تدريب للكلام، ازاي انا في المواقف المتعددة الحياتية اقدر اضبط لساني، اقدر اضبط كلامي. عشان قال كده من يحفظ فمه يحفظ نفسه، من يشحر شفتيه فله هلاك. يشحر هنا بمعنى يفغر فاه. يشحر يعني يفتح بقه طول النهار قاعد يتكلم، طول النهار قاعد يجيب سيرة الناس، طول النهار قاعد. يعني خلي بالك الكلام الكتير زي ما قال الكتاب كثرة الكلام لا تخلو من معصية. لان ممكن الواحد وهو بيتكلم كتير ممكن مثلا يكون فيه سر خاص ببعض الناس، فمن سخونة الكلام يطلع الاسرار. طب وانت يرضيك ان حد يطلع سرك، يجيب مثلا حاجة تخصك قدام الاخرين؟ ولذلك قال كده من يشحر شفتيه فله هلاك. اول تدريب يقوله لنا معلمنا يعقوب يقول لك ايه؟ ليكن كل انسان مسرعا في الاستماع
مبطئا في التكلم مبطئا في الغضب. وانت بتسمع اسمع كتير، وقبل ما تتكلم ما تتسرعش في رد الفعل، لكن خليك بطيء. مش بقولك بطيء يعني ممل، يعني تغيظ اللي قدامك، لا مش القصد، مش قصدي انك انت تغيظ اللي قدامك، لكن على الاقل خد وقتك، اوزن الكلام. وبعد كده قال لي يكن كلامكم مملح بملح. فشيء مهم قوي ان كل واحد فينا يسمع حلو قوي، يقيم الكلام، وبعدين بعد كده ممكن يعبر عن رأيه. ليكن كل انسان مسرعا في الاستماع مبطئا في التكلم مبطئا في الغضب. ايه رأيكم لو احنا خدنا التدريب ده؟ تدريب تاني من ضمن التدريب الحلوة، انك في كل موقف مطلوب منك فيه انك تقول رأي، او حد استفزك او حد استفز مشاعرك، صلي. ايه رأيك؟ ارفع صلوة سهمية من قلبك وقول يا رب اديني حكمة، يا رب اديني ضبط نفس، ضابط نفسه خير من ضابط مدينة. او مثلا يقول لك ايه، ان ضابط شفتيه فهو عاقل. ايات حطها كده قدامك وما تتسرعش فيه انك انت واحد استفزك تطلع كلمات كتيرة. اقول لك برضو في تدريب مرة احد الاباء قال تدريب اللمبة الحمراء. عارف يعني ايه تدريب اللمبة الحمراء؟ يعني ممكن تبقى في موقف معين وتلاقي ان في كلام غلط بيتقال، على طول قول هنا في لمبة حمراء لازم تطلع. يعني ايه اللمبة الحمراء؟ يعني في كلام هزار واستهزاء وكلام خارج. طب انت مطلوب منك ايه؟ اللمبة الحمراء. اللمبة الحمراء حاجة من 3، يا اما انك تنسحب، واذا ما قدرتش تنسحب صلي، وبعدين وانت بتصلي كمان حاول انك انت ما تردش وتتجاوب مع اللي قدامك. تخيل كده واحد بيدين قدامك، على طول تدريب اللمبة الحمراء. واحد مثلا اتنرفز وشتم وطلع كلام صعب قوي قدامك، على طول تدريب اللمبة الحمراء. وهكذا، يا اما تسكت يا اما تصلي يا اما تنسحب. من ضمن التدريب الحلوة اللي تخلي فهمنا يعني او كلامنا مملح بملح، انك حط ربنا في جمل مفيدة. يعني جه مثلا حد بيكلمك وبيطلب منك رأي، وهو عايز يسمع منك مثلا كلمة إدانة او تشاطره الكلام الصعب اللي هو بيقوله، حط ربنا في جملة مفيدة. قل له ربنا يدي حكمة، ربنا يعطي نعمة، ربنا يعطي إرشاد. تخيل جمل مفيدة حلوة قوي، لكن هتطلعك من الموقف بسلام. لأن من يحفظ فمه يحفظه بقى من الإدانة، يحفظه من كشف أسرار الناس، يحفظه من الكلام القبيح الذي لا يمجد الله. من يحفظ فمه يحفظ نفسه. لأن خلي بالك إن ممكن زي ما قال الكتاب بكلامك تتبرر وبكلامك تدان. ممكن عن طريق الكلام تضيع نفسك، تفقد أبديتك. لكن من يحفظ فمه يحفظ نفسه للحياة الأبدية، يحفظ نفسه بلا لوم، يحفظ نفسه من خلال وصية ربنا وأيضا رضا ربنا. صدقوني، وعلى المستوى الجسدي من يحفظ فمه يحفظ نفسه. ساعات في واحد يقول لك أنا اضطريت إن أنا أشتمه، اضطريت إن أنا أعلي صوتي، اضطريت إن أنا أعامله شتيمة بشتيمة. مين قال كده؟ ده احنا نشتم فنبارك، نضطهد فنحتمل، يفترى علينا فنعظ. طب ما انت لما تشتم هو هيشتم، وبعد الشتيمة تبقى خناقة، وبعد الخناقة يبقى في ضرب، وبعد الضرب يبقى في محضر، ويبقى في شرطة، ويبقى في قضية، ويبقى في جنحة وشغلانة. لكن نقدر نختصرها في الجملة الجميلة قوي اللي قالها سليمان الحكيم النهاردة: من يحفظ فمه يحفظ نفسه، من يشحر شفتيه فله هلاك. يكمل في آية 4 بقى بيكلمنا في مقابلة جديدة: النفس الكسلان تشتهي ولا شيء لها. نفس الكسلان، طبعا هو كلمنا كتير عن الكسل قبل كده، لكن برضه بيؤكد هذا الأمر. لا مانع على رأي بولس الرسول لما يقول: لا أمل من أن أنهضكم بالتذكرة وأكلمكم لعلكم تجتهدون، لعلكم لا تكسلون، يعني لا تتكاسلوا. يعني نفس الكسلان
تشتهي، يتمنى. تخيلوا كده واحد نايم على السرير وبيتمنى، مش هتاخد حاجة. على رأي القديس أغسطينوس يقول لك النعمة لا تأتي للمتكاسلين، النعمة لا تأتي للمستلقين على ظهورهم. يعني واحد ينام ويقول له يا رب ارسل من علو مجدك او من علو سماك نعمتك. طب هتيجي ازاي اذا ما كانش فيه جهاد روحي، اذا ما كانش فيه مطانيات، اذا ما كانش فيه صلوات، اذا ما كانش فيه حضور قداسات؟ فالنفس الكسلان تشتهي ولا شيء لها. في مرة واحد شاعر قال تعبير، قال ليت المطالب بالتمني. يعني مش عشان انت عايز تبقى مثلا دكتور كبير تقول انا نفسي ابقى دكتور. طب عملت ايه عشان تبقى دكتور؟ نفسي ابقى متميز في مجالي، ايا كان بقى مجالك، عمل مهني، صناعة معينة، خدمة بتؤديها. طب نفسك تبقى متميز، انت بتشتهي ايه اللي عملته علشان خاطر انك تتميز؟ تفضل كسلان، تفضل نايم، مفيش اي نوع من الايجابية في حياتك. عشان كده قال نفس الكسلان تشتهي ولا شيء لها. هو له رغبات، الكسلان له رغبات لكن ما بتتحققش. العيب مش في اللي حواليك، العيب فيك انت. ولذلك حتى في مكان اخر قال سليمان الحكيم، قال الرخاوة لا تمسك صيدا. يعني مش معقول الصياد يبقى موجود في المركب ومتراخي ويلاقي السمك بينط له جوه المركب. مش معقولة يعني. مش معقولة يرمي الشبكة بتاعته والسمك يجي يلعب فيها كده وهو متراخي ومش في دماغه، هيجي يلعب وبعدين يسيبها ويمشي. الرخاوة لا تمسك صيدا. صدقوني كل الأعمال تحتاج إلى جهاد، تحتاج إلى نشاط. المحامي، المهندس، طبيب، المهني، أي واحد في عمله، الطالب نفسه. ولذلك هنا قال نفس الكسلان تشتهي ولا شيء له. حتى على المستوى الروحي واحد يقول لك أنا نفسي كده يعني أحس بتعزية وبلمسات ربنا جوه قلبي. حلو، دي رغبة مقدسة. طب عملت ايه علشان خاطر تتحقق لك هذه الرغبة؟ في ترنيمة حلوة بيقولوها الولاد الصغيرين، لك نفسي اكون قديس. وبرضه الكبار يقولوا نفس العبارة، انا نفسي اكون قديس وصورة للمسيح. جميل، لكن ايه اللي انت عملته عشان تبقى قديس؟ قعدت قدام الانجيل ودخلت في الاعماق وحفظت ايات ودورت في كتب وقعدت تفهم؟ ما هي دي برضو يعني عايز اقول من مؤهلات القداسة، ولا هي مجرد قراية روتينية سريعة من غير ما تدخل الى الاعماق؟ النفس او نفس الكسلان تشتهي ولا شيء لها. انت عارف انبا بشوي عشان يبقى الانبا بشوي، اديك عارف في سيرته الحلوة انه كان في منتهى النشاط. ده كان بيزعل من الشمس ويقول لها لماذا ايتها الشمس، يعني انك انت دلوقتي ظهرتي بتحرميني من التمتع والوقفة قدام الهي. زعلان من الشمس انها جت ظهرت وحرمته من التمتع بالعشرة الالهية. نفس الكسلان تشتهي ولا شيء لها. يقول لك يكمل ويقول ايه، ونفس المجتهدين تسمن. ايوه طبعا، طالما انك مجتهد ربنا هيغنيك، هيغنيك روحيا، هيغنيك جسديا، هيغنيك بالتعزية الروحية. ونفس المجتهدين تسمن. ولذلك يقول لك كده ان يعني ملكوت السماوات يغصب، ملكوت السماوات يغصب. في جهاد في الاتضاع. الاباء يقولوا كده، جاهد لكي تتضع. يمكن ما انتش عارف لكن محتاج جهاد، جهاد الاتضاع. اقول لكم حاجة كمان، حياة الصلاة محتاجة جهاد. اوعى تفتكر ان طريق حياة الصلاة ده مفروش بالورود، في مقاومات كثيرة من الشيطان. جاهد عشان تصلي. اقول لك اكتر، المحبة نفسها محتاجة جهاد. قالوا كده في حاجة اسمها جهاد المحبة. يمكن انت نفسك تحب بس مش قادر. طب ما تجاهد، وانك تقاوم، وانك تغصب نفسك. وتغصب نفسك في حاجة اسمها فضيلة التغصب. ما هي فضيلة التغصب دي جزء من الجهاد. وحينما تجاهد حينئذ الله يعطيك نعمة فوق نعمة. نفس الكسلان تشتهي ولا شيء لها، ونفس المجتهدين تسمن.
وكمل كده في آية 5 ويقول الصديق يبغض كلام كذب. تخيل كده، عجباني قوي الآية دي. احنا اتكلمنا الأسبوع اللي فات عن الكذب بالتفصيل، لكن النهاردة هو بيقول لك لا، انت صديق تحب ربنا، بتسعى انك تعيش كما يحق الانجيل المسيح، ما هو ده الصديق. مش بقى انك ما تكذبش، لا، انت ما تحبش اي حد يكذب قدامك، تحبش كلام الكذب اصلا. انسان عايش في صدق، عايش في عمق، يعني عايش ايضا في يعني روحانية حقيقية. وقال الصديق يبغض كلام كذب، ولذلك القديسين يعني يبغضوا هذا الامر ايضا. قال والشرير بقى اللي هو الكذاب، يعني الشرير هنا هو الكذاب. والشرير يخزى ويخجل. يا لما واحد يتكشف كذبه يبقى مكسوف جدا ووشه يحمر ويقول لك هعمل ايه غصب عني. طب ما انت في غنى عن هذا الامر. ولذلك يقول الصديق يبغض كلام كذب. ده بينطبق على حنانيا وسفيرة لما راحوا قدام معلمنا بطرس. لا، معلمنا بطرس يبغض كلام كذب. بهذا المقدار بعتم الحقل طلعوا كذابين وقعوا ماتوا. الصديق يبغض كلام كذب والشرير يخزى ويخجل. وبعدين يقول في الآية رقم 6 البر يحفظ الكامل طريقه. البر يحفظ الكامل طريقه والشر يقلب الخاطي. نصيحة حلوة، بيقول لك انت خليك دايما متمسك ببر المسيح، واوعى تهتز او تهتز ثقتك في وصية ربنا. اوعى تهتز وتقول دي اخرة اللي يعيش بالامانة، دي اخرة اللي يعيش بالوصية، دي اخرة اللي يحب الناس. ما هو مش عارف حسنا تفعل شرا تلقى. لا لا، الكلام ده مش عندنا. البر هيحفظك، البر هيحفظك. خلي عندك ثقة انك طالما انك بتعيش في مخافة الله. يقول لك كده اما البار فبالايمان يحيى. ابونا ابراهيم قيل عنه هذا الامر انه رجل ايمان وبار، رجل ايمان وبار، وبره حفظه رغم ان كان فيه ضيقات كتيرة، لكن ربنا حفظه. تعرض لمضايقات كثيرة. عايز اقول لك انه تعرض لضعفات كتيرة. هو في اكتر انه لما يقف وقدام ابي مالك ويقول على سارة انها اخته، هي صحيح اخته لكن بعد كده بقت زوجته. عايز اقول ده ضعف من الضعفات، لكن لانه انسان بار ربنا حفظه. لدرجة ان ربنا يعني يكلم ابي مالك ويقول له خلي بالك اوعى تقرب ناحية سارة لانها زوجته. ده خلي بالك كده، يقول له كده هو نبي، خليه يصلي من اجلك. البر يحفظ الكامل طريقه. واحد انتوا عارفين زي دانيال يقال عنه كده يعني انهم لم يجدوا في دانيال علة او ذنب ما. راجل صديق، راجل بار، لم يجدوا فيه علة او ذنب ما. هل ممكن اللي حواليك فعلا لما يجوا يدوروا فيك اللي ما يلاقوش فيك علة او ذنب ما تقول لي يا ابونا ما انا هعمل ايه؟ بضطر اعمل زي ما بيعملوا، يعني بيمد ايديهم بمد ايديا، بيطولوا لسانهم بطول لساني. اقول لك لا، البر يحفظ الكامل طريقه. دانيال فضل متمسك بالفضيلة وبعدين ربنا حفظه، حتى لما نزل في جب الاسود ربنا حفظه. الهي ارسل ملاكه وسد افواه الاسود. يقول لك اما دانيال، شوف بقى البار اهو، اما دانيال فقد وضع في قلبه الا يتنجس بأطايب الملك ولا خمر مشروبه. يا دانيال هتضيع نفسك، يا دانيال ده انت اسير، يا دانيال ده المفروض انك انت يعني تنفذ الاوامر. يقول ينبغي ان يطاع الله اكثر من الناس. طب وبعدين قال انا واثق ان ربنا يحفظني. البر يحفظ الكامل طريقه. طيب والشر؟ قال الشر بقى يقلب الخاطي. طبعا اي انسان يعيش في الخطية يعيش في شره هيأذيه.
شره هيقلبه عليه. ولذلك أحبائي اوعى تغير من الأشرار، وثق أن الله سوف يكافئك على برك، يكافئك على أمانتك. ويكمل بقى في آية 7 يقول يوجد من يتغانى ولا شيء عنده، ومن يتفاقر وعنده غنى جزيل. آية مهمة قوي. عايز يقول لك ان في ناس يحاولوا يدعوا الغنى، يحاول يتظاهر، يتباهى، يسعى للمجد الباطل، يتغانى، عارف، يبين نفسه ان هو غني. تقول انك غني وقد استغنيت، ولا حاجة لي الى شيء، ولست تعلم انك فقير. ده الكلام ده المسيح قاله لملاك كنيسة اللوادوكيين. ولست تعلم انك فقير وبائس وعريان. يوجد من يتغانى ولا شيء عنده، اهو بس قاعد يقول انا عندي وعندي وعندي، والحقيقة هو فقير وما عندوش اي شيء. ده من الناحية الجسدية. قالوا في شخص اخر يتفاقر وعنده غنى جزيل، يبان ان هو انسان بسيط، انسان على قد حاله، لكن الحقيقة هو من جوه غني. عارف زي الآية اللي بتقول كفقراء ونحن نغني كثيرين، كفقراء ونحن نغني كثيرين. أما بقى الإنسان اللي يحب المجد الباطل، يحب مديح الناس، يحب العظمة، يحب الافتخار، وهو لا يملك أي شيء، طبعا زي ما قال كده يوجد من يتغانى ولا شيء عنده. دول أهل العالم اللي يحبوا يبينوا كل شيء يبقى مكشوف. لكن احنا بالنسبة لنا أولاد الله يعني يعيشوا بمسكنة. يقول لك طوبى للمساكين بالروح لأن لهم ملكوت السماوات، من يتفاقر وعنده غنى جزيل. على فكرة دي كانت سلوكيات القديسين، أغنياء جدا، يحبوا ربنا قوي، عايشين الفضيلة بعمق، ولما تقابلوا لك صلي لي، أنا محتاج صلوات، أنا محتاجك إنك أنت تصلي لي. والواحد يستغرب، أنت يا ابونا تقول لي صلي لي؟ يقول لك على فكرة هو مش بيقولها نوع من التظاهر، هو إحساسه إنه محتاج صلوات، إحساسه إنه محتاج معونة، بينما هو إنسان غني في النعمة. يقول لك ومن يتفاقر وعنده غنى جزيل. ده سلوكيات أولاد الله، دي سلوكيات القديسين، دي سلوكيات القديسين. زي البابا كرولوس مثلا. البابا كرولوس كان إنسان غني بالنعمة، لكن يقولوا كده ان لما كان حد يقابله يقعد يقول صلوا لي، اذكروني في صلواتكم. ده تقال كده قصة عن البابا كرولوس السادس، انه في بداية حبريته بيزور الأديرة كلها، فراح يزور دير السوريان. فلما راح دير السوريان شوفوا بقى، رغم ان هو البطرك قداسة البابا المعظم البابا كرولوس السادس وإنسان قديس، فراح هناك الدير بص كده في الرهبان، قال فين أبونا أنطونيوس؟ أبونا أنطونيوس السورياني اللي هو كان قداسة البابا شنودة قبل ما يتولى يعني البطريركية. فلقاه قاعد وسط الرهبان. شو بقى هنا الاتضاع، قال له قوم يا أبونا أنطونيوس قول لنا كلمة عن واجبات البطرك. طبعا أبونا أنطونيوس خجل جدا، قال له العفو يا سيدنا، أنا اللي هقوم أتكلم في محضرك في وجودك. قال له اتفضل يا أبونا أنطونيوس، قوم قول كلمة عن واجبات البطرك، معاك حل وبركة. ورسم عليه علامة الصليب. تقول القصة إن أبونا أنطونيوس السورياني وقف يتكلم عن واجبات البطرك، وقداسة البابا كرولوس السادس راح مطلع المنديل المحلاوي اللي كان معاه وقعد يبكي وبالدموع، وزي ما يكون حاسس ان كل الكلام ده بينطبق عليه، وانه بيحتاج توبة وبيحتاج نعمة من ربنا. من يتفاقر وعنده غنى جزيل، مع انه غني لكن هو حاسس انه محتاج النعمة دي. خلي دي دايما مشاعرك وانت بتصلي، مشاعرك الحقيقية وانت واقف قدام ربنا. مرة سمعت قصة حلوة قوي قالها لنا احد الخدام، بيقول طلعنا قافلة في الصعيد عشان خاطر الفقراء، فبيقولوا كده ان كان في واحدة ست قاعدة يعني ما كانش عندها سرير
ولا حتى مرتبة، مجرد قياس ونايمة عليه، ما عندهاش دورة مية. يعني المكان اللي هي قاعدة فيه لا يليق بالآدميين. والأخ بقى اللي راح علشان خاطر يعني يخدمها أو يزورها، ده كان رجل أعمال بيزنس كبير قوي، راجل بقى يعني ربنا عطيله ورايح يشوف احتياجات الناس دول. فالخادم بيحكي بقى، بيقول ان رجل الاعمال ده معاه بيسأل الست، بيقولها من فضلك يا ماما قولي لي انت محتاجة ايه طلباتك، كل اللي انت عايزاه قوليه لنا واحنا ننفذه لك. قام بتبصت له كده قال له صدقني يا ابني انا عندي كل حاجة، انا مش محتاجة اي حاجة. يا ماما قولي لو سمحتي. قالت له يا حبيبي صدقني انا عندي كل حاجة. الراجل يبص ما عندهاش ولا حاجة، مفيش حاجة خالص، معدمة تماما يعني، وتقول له انا عندي كل حاجة، انا مش محتاجة اي حاجة. خرج من عند الست دي وبص للخادم قال له على فكرة انا اكتشفت النهاردة ان انا اللي فقير مش هي اللي فقيرة. تصوروا، يوجد من يتفاقر وعنده وعنده غنى جزيل. معلش هي صحيح جايز فقيرة لكن غنية في النعمة، حاسة انها شبعانة، عندها شكر دائم لربنا، ما هياش متذمرة. عارفين يعني أنبا موسى الأسود ده كان راجل قديس عظيم في جيله ولا زال حتى اليوم. من ضمن القصص الجميلة التي تحكى عنه إنه في يوم من الأيام في أحد الأمراء سمع عن أنبا موسى الأسود إنه قديس وبيعمل معجزات وله بركات، فراح البرية عشان ياخد بركة القديس أنبا موسى. فهو داخل لقى واحد كده قابله، فبيقول له من فضلك هو فين أنبا موسى؟ قام بص له كده قال له انت عايز ايه من الأنبا موسى؟ قال له انا جاي سمعت انه راجل قديس وجاي ياخد بركته. قال له هم بيقولوا دي اشاعات، سيبك من الكلام اللي بيتقال ده، هم بيخدعوا الناس. ده هو قال لي واحد هنا في المكان ده مفيش داعي، خد بركة الكنيسة ومع السلام. الراجل طبعا جاله احباط. القصة دي موجودة في بستان القديسين. فدخل وهو زعلان، فبيسأل واحد من الرهبان قابله تاني، قال له لو سمحت انا يعني عايز اقابل انبا موسى، وجيت هنا قابلت واحد من الرهبان بقول له عايز اخد بركة انبا موسى، فقعد يذم فيه وقال ده هو عادي ومفيش فيه اي فضيلة من اللي انتوا بتقولوا عليها ديت، وانتوا بتدوروا عليه ليه؟ فابونا الراهب فهم، قال له طب اديني اوصاف الراهب اللي قابلك. فلما اداله الاوصاف قال له ده الانبا موسى. شفتوا ازاي؟ يوجد اهو من يتفاقر وعنده غنى جزيل. دايما خليك انت في سلوكياتك تشعر بالوداعة، بالمسكنة، باحتياجك لنعمة ربنا ولمسات ربنا، انك ما تقدرش تستغنى عن النعمة ولا البركة. قول له ليتك تباركني، زي ما قال واحد مرة اسمه يعبيص، قال له ليتك تباركني وتوسع تخومي وتكون يدك معي تحفظني من الشر حتى لا يتعبني. يوجد من يتغانى ولا شيء عنده، زي الفريسي والعشار. دخل الفريسي اشكرك بيتغانى، اللهم اني لست مثل باقي الناس، ده انا راجل بصلي، ده انا راجل بصوم، ده انا راجل بطلع عشوري. اهو من يتغانى، بينما هو ما عندوش حاجه. لكن من يتفاقر بقى ده الراجل العشار، اللهم ارحمني اني انا خاطي. لكن ربنا اداله النعمه، قال من يتفاقر وعنده غنى جزيل. يكمل ويقول بقى في الآية 8 فدية نفس رجل غناه. آية مهمة برضو عايزك تركز معايا، هختم بيها الكلام. فدية نفس رجل غناه، أما الفقير فلا يسمع انتهارا. لو خدناها من الناحية الجسدية المادية، فدية نفس رجل غناه يعني لما يكون راجل غني تلاقيه عليه العين، ممكن مثلا لو حد خطفه او حد تتبعه ويطلب فدية لانه عارف انه غني هيقدر يدفع. فدية نفس رجل غناه. ويقول لك فلا اما الفقير فلا يسمع انتهار. راجل فقير ما عندوش حاجة، ولا حتى هيقولوا له بخ ولا هيقولوا له انت فين، لانه عارفين انه راجل مفلس ما عندوش حاجة. لكن هي الحقيقة ليها معنى روحي جميل قوي. فدية نفس رجل غناه يعني عايز يقول لك انك انت حينما تصنع اعمالا صالحة، اعمالك الصالحة دي في يوم من الايام برضه هتفديك.
يعني عايز اقول بس معلش عشان التعبير يبقى صح، الاعمال هنا ليست بديل عن ايماننا ولا عن دم المسيح. دم يسوع المسيح ابنه يطهر من كل خطية، ولكن هذه الاعمال تعطي لك كرامة، تخلي ربنا يدافع عنك. الشياطين، ما هو من ضمن القاب الشياطين الشيطان المشتكي، لما يجي يشتكي عليك هتجد ان ربنا يدافع عنك من خلال الحاجات الحلوة اللي انت عملتها، من خلال اعمال الرحمة التي صنعتها. حتى الكتاب نفسه يقول طوبى لمن يتعطف على المسكين في يوم السوء، في يوم الشر ينجيه ايه؟ ينجيه الرب. فدية نفس رجل غناه. خليك دايما غني، خليك غني في فهم الانجيل، خليك غني في التسبيح. يعني دايما خد تدريب روحي كده، انك يوميا يبقى ليك جزء من التسبيحة لجزء من الترنيم، وتلاقي فعلا ان هذه الترانيم والتسابيح اعطتك غنى في الفهم. فدية نفس رجل غناه. اما الفقير فلا يسمع انتهارا. يعني ايه بقى من الناحية الروحية؟ ما انت حاسس انك فقير، حاسس انك على قدك، محدش هيلومك. تخيل كده ساعات مثلا في الاعترافات لما يجي واحد وبصراحة كده نجده في مسكنة وحاسس انه غلطان وحاسس انه اخطأ وحاسس انه مش قادر يرفع عينيه في وش ابونا، طب هنتهر اقول له ايه ده؟ خلاص ده واحد جاي وحاسس بغلطته وتايب من قلبه، لازم اطبطب عليه، لازم اشجعه زي ما قال الكتاب يعني. اما الفقير فلا يسمع انتهارا، المتواضع لا يسمع انتهارا. لكن تخيلوا كده جيت لقيت واحد بصراحة كده يعني بيتبجح وبيتظاهر وبيتفاخر بخطيته وبالشر اللي هو بيعمله، لا ده محتاج وقفة، محتاج ان احنا نوجهه، محتاج ان انا اقول له لا كده ما هو الصح. اما الفقير فلا يسمع انتهارا. تخيلوا كده الابن الضال اول ما قال كده اقوم الان وارجع الى ابي اقول له اخطيت يا ابتاه في السماء وقدامك ولست مستحقا ان ادعى لك ابنا، تفتكروا ابوه انتهره؟ قال له يا راجل امشي، ضيعت فلوسي، انت جاي دلوقتي تقول لي وجاي تخبط بعد ايه؟ بعد ما خليت سيرتنا وسمعتنا. لا مفيش الكلام ده. ابني هذا كان ميتا فعاش. ما دام جاي وحاسس انه فقير وحاسس انه هو غلطان، ابني هذا كان ضالا فوجد وكان ميتا فعاش. المرأة الخاطية مثلا لما المسيح، المرأة الكنعانية يعني لما راحت وتقول له يعني ان ابنتها مجنونة، فالمسيح قال لها ليس حسنا ان يؤخذ خبز البنين ويطرح للكلاب. قالت له والكلاب ايضا يا سيد تأكل من الفتات الساقط من مائدة اربابها. عظيم ايمانك. قال كده اما الفقير فلا يسمع انتهارا، لا يبرر نفسه. وايضا المرأة الخاطية لما امسكوها في ذات الفعل راحت قدام المسيح وهي مسدولة وحط عينيها في الارض، بص لها كده وبص لهم وكتب لكل واحد خطيته. اما ادانك احد، واحدة جاية مسلولة. اما الفقير فلا يسمع انتهارا. شيء جميل قوي احبائي ان احنا نعيش الفضيلة دي، نقف قدام ربنا واحنا فعلا حاسين بعدم استحقاقنا. احنا دايما في صلواتنا نقول له يا رب احنا غير مستحقين، اجعلنا مستحقين للتناول من اسرارك، اجعلنا مستحقين للوقوف في بيتك، اجعلني مستحقين ان انا اقف واكلمك، اجعلنا مستحقين. في الحالة ديت فعلا ربنا لا ينتهرك، بل بالعكس يطبطب عليك ويحتويك ويشجعك ويديك من محبته. يقول لك يفرط يدي فيشبع كل حي من رضاه. لإلهنا كل مجد وكرامة من الآن وإلى الأبد آمين. زي ما احنا متعودين ناخد تأملات في بعض من أقوال الآباء.
يقول القديس كبريانوس هذا التعبير: لأن من لا يرحم لا يستحق مراحم الله، ولا يتحصل على أي نصيب من العطف الإلهي بصلواته من ليس لديه إنسانية نحو طلبات الفقير. هنا كلام مهم قوي بيشجعنا على العطاء، بيشجعنا على عمل الرحمة. عايز يقول ان الانسان القاسي اللي قسى قلبه على الفقير والمحتاج، ما تجيش بقى تقول له يا ربنا ارحمني، لكن عايز ربنا يرحمك، ارحم اللي حواليك، اعطي، واعطي بسرور، واعطي بمحبة، عشان حتى بعد كده ربنا يتعطف ويديك نصيب. شوف الكلمة الحلوة، ان اللي مش هيعمل كده مش هيتحصل على اي نصيب من العطف الالهي، طالما ان مفيش انسانية. بقول لك اخوك اللي جنبك، ما هو عمل الرحمة ده نوع من المحبة. ولذلك المسيح قال خلي بالك اما بتعمل عمل رحمة كأنك بتعمله معايا انا بالظبط. انت بتعمل مع اخوك بس كأنك بتعمله معايا. كنت مريضا فزرتموني، كنت محبوسا او كنت محبوسا فأتيتم إلي، كنت جوعانا فأطعمتموني، كنت عطشانا فسقيتموني. كل دي أعمال رحمة. امتى يا رب شفناك؟ قال كل ما فعلتموه بأحد إخوتي هؤلاء الصغار فبي قد فعلتم. ولذلك الآباء يقولوا لنا إن عمل الرحمة هو من الأمور المهمة قوي قوي اللي عن طريقها تخش السماء، لأن عمل الرحمة ده بيصدر من قلب مملوء بالإيمان، تمتع بالخلاص، عايش حياة توبة، أكيد هيبقى قلب رحيم. فمهم قوي نتعلم الفضيلة الجميلة دي من القديس كبريانوس. قديس يعقوب السروجي يقول ازرع في المحتاجين وهتحصد من الله، ابذرها هنا وتجمع هناك كل الخيرات. جميل قوي، معنى حلو قوي. عايز يقول لك ان اللي بتعطيه للمحتاجين هو زرع. عارفين خرج الزارع ليزرع؟ هي بالظبط كده. انت مطلوب انك تزرع. ازرع عمل محبة في المحتاجين، وثق تمام ان ما تزرعه ستحصده. هتزرع هنا على الارض هتحصده هناك في السماء. ابذرها هنا وتجمع هناك في السماء كل الخيرات. قصص كتير في تاريخ الكنيسة تظهر لنا هذا الأمر. ولما يقول المسيح له المجد اصنعوا لكم أصدقاء بمال الظلم حتى متى فنيتم يقبلونكم في المظال الأبدية، اكنزوا لكم كنزا في السماء. طب يا رب أكنز كنز في السماء يعني أعمل إيه؟ في البنك الأهلي فرع السماء؟ في البنك الأهلي وبنك مصر وكل البنوك اللي بتسمع عنها دي لها فروع في السماء. طب فين فرع السماء ده عشان احط فيه ويبقى ليا هناك كنز من خلال المحتاج، من خلال هؤلاء الذين اوصانا الله بهم. ازرع في المحتاجين وهتحصد من الله، ابذرها هنا وتجمع هناك كل الخيرات. قديس يعقوب السروجي يقول حين لا تعطي مما في يدك ليس هو لك، وإذا منحته للمساكين يكون لك. طبعا معنى عميق قوي، معنى يعني فلسفي، هو عاشه أكيد يعني بكل روحانية. عايز يقول لك إن إذا أنت معاك ثروة وربنا عطيها لك في ايدك وما اديتش منها للفقير، تأكد ان هذه الثروة مش ليك. ما احنا هنسيب كل حاجة. المال بيصنع له أجنحة ويطير. يبقى استفدت ايه؟ حينما لا تعطي مما في يدك ما هوش ليك، لان مش هتستفيد بيه حاجة. لما تطلع فوق قدام ربنا
وتقول له يا رب انا كان رصيدي مبلغ وقدره في المكان الفلاني، ممكن احول منه هنا جزء، يقول لك ما عادش ينفع، اصل خلاص انت دلوقتي لما وانت موجود في الفردوس الفلوس دي ما عادش بتاعتك اصلا. امال ايه؟ قال لا، اللي اديته للمساكين هو ده اللي محسوب ليك. يعني اذا كان في خانه للايراد وخانه للمصروفات، واللي انت بتدفعه وبتحسب لك كانه فعلا رصيد في السماء هو اللي اديته للمساكين. عايده ذلك ده خلاص بقى موجود بقى للورثه، موجود لاصحاب نصيبه، انت مالكش دعوه بيه، ما عادش بتاعك. معنى جميل أوي الحقيقه، اول مره اخد بالي منه. حين لا تعطي مما في يدك ليس هو لك، واذا منحته للمساكين يكون لك. على فكره قول مشجع جدا ان الواحد فعلا يعني يعطي وبقوه كده، يعطي بقلب جامد، يعطي هو فرحان، لان كل اللي انت بتديه لا انت ما بتديهوش، ده انت بتاخده. ده هو لما كان معاك انت مش مستفيد منه حاجه، لكن لما تديه للفقير والغلبان يبقى هي دي الفايده اللي هتعود ليك. ناخد قول اخر نختم بيه. قديس يعقوب السروجي يقول اعطيت الله من الذي اعطاك. عارف لما من يدك واعطيناك، فانت لما بتعطي مش بتدي من فلوسك. اعطيت الله من الذي اعطاك لا من مالك. اوعى تقول مالي، اوعى تقول فلوسي، اوعى تقول ملكي، لان كل دي ربنا هو اللي اداها لك. اعطيت الله من الذي اعطاك لا من مالك، فلقد اعطيته العشر مما اعطاك، وكأنك تقرضه. وبيستغرب يعني قديس يعقوب السروجي، يعني بيقول انك وانت بتعطي العشر من اللي هو اعطاك كأنك بتقرض ربنا زي بعضه. حتى ولو انك بتعتبر انك بتقرض، لكن لازم يبقى جواك هذا المعنى، ان من يدك يا رب، من عطيتك، من خيرك، من افضالك عليا، دي فلوسك انت، وانت جعلتني وكيلا عليها. نصلي من كل قلبنا ان احنا نبقى وكلاء امناء، وكلاء صادقين، نقدر عطية الله، ونقدر ان المال الذي يعطيه لنا هو لكي ايضا نعطي منه، ولكي يستمتع الجميع من خيرات الله من خلالك. اشكر ربنا، اشكر ربنا ان هو بيستخدمك في هذا الامر، بيستخدمك في هذه العطية. اعطيت الله من الذي اعطاك لا من مالك، فلقد اعطيته العشر. اوعى تبخل على ربنا، اوعى تبخل على محتاج، اوعى تبخل باي عطية، وثق ان الله سيبارك لك في القليل، لان الله او كما هو مكتوب ان بركة الرب تغني ولا يزيد معها تعب. اتفضلوا نصلي. شابوك شابوك شعبك وكنيستك يطلبون إليك بك ومعك إلى الآب قائلين ارحمنا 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 يا الله، لا ضابط الكل ارحمنا
فرحان بيك وانا ماشي معاك في طريقك، انا بستناك. ولو انت اديتني الحرية، انا بختار افضل وياك. فرحان بيك وانا ماشي معاك في طريقك، انا بستناك. ولو انت اديتني الحرية، انا بختار افضل وياك. ياللي مراحمك دي ابدية، شايلاني بعطف وحنية. انا مسواش ابدا وبقولك نعمتك دي يا رب غنية. الأعمى بيشوف النور، والمصدر من الناس مقبول. والخاطي لما بيتألم ترفعه بإيدك على طول. وقت الخطر انت معلمني افضل ثابت فيك، مع اني لما بشوف الموجة روحي يا رب بتهرب مني. وقت الخطر انت معلمني افضل ثابت فيك، مع اني لما بشوف الموجة بتعلى روحي يا رب تهرب مني. ياللي مراحمك دي أبدية، شايلاني بعطف وحنية. أنا مسواش أبدا وبقولك نعمتك دي يا رب غنية. الأعمى بيشوف النور، والمصدر من الناس مقبول. والخاطي لما بيتألم ترفعه بإيدك على طول. كل ما اشوف صورة المكسورة وعيوبي جوايا محفورة، الاقيك بتجمل وبترسم، بتشكلني في أجمل صورة. كل ما أشوف صورة المكسورة وعيوبي جوايا محفورة، ألاقيك بتجمل وبترسم، بتشكلني في أجمل صورة. ياللي مراحمك دي أبدية، شايلاني بعطف وحنية. أنا مسواش أبدا وبقولك نعمتك دي يا رب غنية. الأعمى بيشوف النور، والمصدر من الناس مقبول. والخاطي لما بيتألم ترفعه بإيدك على طول. في الدقيقة وجدت المخرج، ووعدتني من الحزن راح أخرج. دي مراحمك قوية يا ربي، الصعب ده قدامها بيفرق. في الدقيقة وجدت المخرج، وعدتني من الحزن راح أخرج. دي مراحمك
قوية يا ربي، الصعب ده قدامها بيفرج، يلي مراحمك دي أبدية، شايلاني بعطف وحنية، أنا مسواش أبدا وبقولك نعمتك دي يا رب غنية، في الأعمى بيشوف النور، والمصدرة من ناس مقبول، والخاطي لما بيتألم ترفعه بإيدك على طول. بسم الآب والابن والروح القدس الإله الواحد أمين. إلهنا الصالح أبونا السماوي الحنين الطيب الرؤوف صانع الخيرات مدبر كل ذي جسد بصلاحه، من كل قلوبنا يا ربنا بنشكرك يا رب بالحقيقة على كل يا رب ما تعطيه لنا، لأن أعمالك يا ربي هي خير، لأن أعمالك يا ربي معنا هي بالحقيقة مملوءة يا ربي صلاحا. بنشكرك يا ربي من أجل هذه النعمة الجزيلة التي فيها يا ربي تسمح لنا نحن المصدرة وغير الموجود أن نقف أمامك ونتكلم مع ضابط الكل، ونتكلم مع إلهنا وجابلنا. بل يا رب نراك تشتاق إلى أن تسمع أصواتنا مع غير المرئين، بل يا رب نراك وأنت تفرح حينما نتكلم معك، حينما رب نسمعك وأنت تقول للنفس البشرية اسمعيني صوتك، أرني وجهك. نسمعك يا ربي وأنت تخاطب النفس البشرية وأنت تراها جميلة، وأنت ترى كل نفس بشرية عيناها حمامتان. بل يا رب نراك وأنت تقف على باب قلوبنا وتقرع. نفسك نحن نفتح لك، نفسك تدخل، نفسك تتعشى معانا واحنا معاك، واحنا عارفين كويس يا ربي انك لست محتاجا الى عبوديتنا، لكن بالحقيقة احنا اللي محتاجين الى ربوبيتك. احنا يا رب من كل قلوبنا بنصرخ ونقول لك ايها الرب اله القوات، ارجع واطلع من السماء، تعهد هذه الكرمة التي غرستها يمينك، اصلحها، ثبتها، قومها، غيرها. وده يا رب رجائنا في هذه الليلة المباركة، ان يديك الطاهرتين اللتين بلا عيب تمتدان يا ربي الى قلوبنا وتفتقد يا رب حياتنا وتنزع يا رب منها كل شوك، وتنزع منها يا رب كل خطية، وتفك منها يا رب كل رباطات الشر اللي بتربطنا بالعالم وبتربطنا بالمادة وبتربطنا بالملذات. لان احنا فعلا يا رب
ارتبطنا بالعالم، ارتبطنا بالميديا ووسائل الإعلام على حساب علاقتنا بيك، وعلى حساب الوقت الجميل اللي كنا بنستمتع فيه معاك. العالم خطفنا، العالم شدنا، بينما يا ربي ان العالم يمضي وشهوته، لكن من يصنع ارادتك يثبت الى الابد. من فضلك يا رب افتقدنا، من فضلك يا رب تعالى نور قلوبنا ونور حياتنا، لانك انت هو نور العالم، واللي يتبعك يمشي في النور. لان احنا يا ربي لما بصينا للارض، لما بصينا للعالم، ارتبطنا بالخطية، ارتبطنا بالشر، وقلوبنا تقسد، وما عدناش عارفين نحبك، ما عدناش عارفين نعيش وصيتك. لكن لازال يا رب الباب مفتوح، ده محبتك اللي بتأكده لنا كل يوم، وانت بتقول افتحي لي يا اختي، يا حبيبتي، يا كاملتي، فإن رأسي قد امتلأ من الطل وقصصي من الدليل. ممكن يا ربي نطلب منك كلنا الليلة دي انك تساعدنا نفتح لك، وتيجي يا رب تدخل وتغير. غير يا رب الرؤية، غير يا رب المفاهيم، غير يا رب السلوكيات، غير يا رب طريقة كلامنا، غير يا ربي كل امر لا يرضي صلاحك في حياتنا. لان يا رب احنا لسه يا رب بنغضب، لسه يا رب بنتعالى وبنتكبر، لسه يا رب قلبنا من جوه مليان غلاظة، لسه يا رب في كراهية بتملأ القلوب. لكن فعلا يا ربي لما تدخل القلوب حالا كل الناس تتوب. فالمس واعلن شخصك وعزينا بروح قدسك. فعلا يا رب انت لما تلبس القلوب هتتغير. ما انت اللي غيرت موسى الاسود، وانت اللي غيرت مريم المصرية، وانت اللي غيرت بعيسى، وانت اللي غيرت كثيرين. عشان كده يا رب اعتبرنا احد هؤلاء، ونقول لك اذا كنت غيرت دول وغيرت اغسطينوس الفاجر، قادر يا رب انك تغيرنا وتشدنا يا ربي نحو الابدية، وتشدنا نحو السماء. فعلا يا رب لانه مكتوب كفاكم الزمان الذي مضى. فعلا يا رب كفاية الوقت اللي قضيناه مع الارض، كفاية الوقت اللي قضيناه بعيد عنك، خسرنا كتير. عايزين الوقت يا رب اللي باقي من عمرنا نقضيه تحت رجليك، نقضيه يا رب في تسبيح مستمر ليك، نقضيه يا رب نتأمل في شخصك الأبرع جمالا من كل بني البشر، نقضيه يا رب بلا هم، ونلقي كل همومنا عليك. لأن يا رب فعلا من الأمور اللي بعدتنا وطفت المحبة جوه قلبنا إن احنا حاملين الهم، حاملين هم بكرة، حاملين هم المستقبل، حاملين هم الوباء، حاملين هم المرض، حاملين هم أولادنا،
حاملين هم التجربة والضيقة، ونسينا انك انت بتوصينا باستمرار وتقول لا تحملوا هم الغد، دعوا الغد يهتم بشأنه. فعلا يا ربي ليتنا نعيش وصيتك وانت بتقول انظروا الى طيور السماء انها لا تزرع ولا تحصد وابوكم السماوي يقوتها. انظروا الى زنابك الحقل الجميلة في الشكل اللي سليمان لم يلبس كواحدة منها. فعلا يا رب محبتك الكبيرة اللي من خلالها بتعتني بينا من خلال ملائكتك القديسين، لأنه مكتوب الصانع ملائكة رياحا وخدام لهيب نار، ومكتوب أيضا ملاك الرب حال حول كل خائفيهم وينجيهم. عشان كده يا رب واحنا في هذا الأسبوع اللي فيه بنهيئ أنفسنا ونستعد للاحتفال بعيد شفيعنا وحبيبنا رئيس الملائكة جليل ميخائيل، بنطلب منك يا ربي انك زي ما ارسلت ملاكك ليسد افواه الاسود امام دانيال، هكذا يا رب ترسله ايضا ليسد افواه اسود الخطية الجوعانة، اسود الشر والشيطان اللي بتحاربنا، اللي قيل عن الشيطان ان ابليس عدوكم يجول كاسد زائر يفترس من يبتلعه. بنقول لك يا ربي يا من ارسلت الملاك رافائيل ليرافق طوبيا ويحفظه ويرشده ويهديه، هكذا يا رب احنا في الايام دي محتاجين يا ربي ملائكتك يفرحونا، محتاجين ملائكتك يا رب يحوطونا، محتاجين يا رب نشعر ان الذين معنا اكتر من الذين علينا. الايام شريرة، لكن من خلال ملائكتك اللي بتطمنا، التي ترسل لنا رسائل الحب، نعيش بفرح، لانك هكذا تريد لنا يا ربي ان نكون فرحين، ولا تريد لنا الا ان نكون بهذا الفرح. عشان كده يا ربي احنا في هذه الليلة من كل قلبنا بنطلب منك يا إلهنا أن تغدق علينا بسلامك الذي يفوق كل عقل، أن تغدق علينا بفرحك الذي تعطيه لجميع أولادك من خلال عنايتك، من خلال رعايتك، من خلال أبوتك، من خلال حضنك الحلو، من خلال نظراتك المملوءة حنانا، من خلال وعودك يا رب الجميلة اللي نفسنا نعيشها ونفسنا نصدقها ونفسنا نثق فيها. إلهنا الصالح بنطلب منك يا ربنا انك تمد ايدك وتشفي كل مريض، انك يا ربي تبحث عن الخروف الضال وتأتي به الى حضنك لكي نفرح، انك تنور يا ربي كل بيت، تنور يا ربي كل أسرة، تملأ الجميع يا ربي فرحا ونعيما من نعمتك، من حنانك، بشفاعة أمنا العذراء مريم ورئيس الملائكة الجليل ميخائيل وكل أبائنا القديسين والشهداء الذين أرضوك منذ البدء. لك كل مجد وكرامة من الآن وإلى الأبد، آمين. في هذا الأسبوع الذي نقيم فيه نهضات بمناسبة عيد رئيس الملائكة الجليل ميخائيل يوم السبت القادم، كلنا بنرفع قلوبنا
ونصلي نطلب مراحم ربنا بشفاعة رئيس الملائكة الجليل ميخائيل، الطالب عن جنس البشر، الطالب عن الزروع والثمرات، الطالب عن مياه النيل، الطالب أيضا عن سلامة شعب المسيح ورفع الوباء. سلام لك يا ميخائيل يا رئيس جند السماوات، ملاك السلام والتهليل، خادم الرب القوة، تلبسك حلة وإكليل شرفك بأعلى درجات، وسمك ميخائيل تفسير عظيم، قوة كلتك بسيف النجمة، وملك حكمة ورحمة، وأعطاك بوك النعمة في الياما والزحمة. ملك الله قدرة وأعطى سيفا من نار، وهبك عزم ونصر، صاحب سطوة ومجد، صارت سطنائيل من أعلى مرتبته، أسكنت وطني وإلى الأرض طرحته. جعلت الجحيم مسوى وعسكروا قدامه، وطعموا النار جوه ولا تمحى إجرامه، رياسته مرتبته عسكرك ملكوها، وجلست على تخته طغماتك زانوها. جميع جند الشياطين يسرون من اسمك فزعين، حين كل يا ميخائيل يولون منكسرين. سلامي عليك دايما يا مدبر كل الجهات، يا ولي سر النعمة، يا رئيس كل الطامات. عجائب شتى مع البردرساؤس، وامرأته سأوبستا وأفومي ورستارخوس. السلام لك يا ميخائيل يا من بشفاعتك قد أغنيت الراجي طلباتك. يا كل عظامي تصيح قهر الليل، ونبت الأيام يا ميخائيل. سلام يا ميخائيل يا صاحب الصيت الفاخر، يا معظم في التمجيد ذو العجب الباهر. سلام لك يا ميخائيل يا معونة للمساكين، يا قوة لكل ذي، يا شافع في المخلوقين. سلام لك يا ميخائيل صانع كل عجائب في شعوب المسيحيين، مانع كل مصائب. السلام لك يا ميخائيل يا شفيع في المخلوقات، الطالب عن مياه النيل والزروع والأسمار، تفسي اسمك في أفواه كل المؤمنين. الكل يقولون يا الملك ميخائيل أعنا أجمعين. أنا فران أما في عدني أمام شيرين
Tereyas is oven Arsenal Yos Michael Binestin Archia Angelos Ya Rabbu Sana يا رب ارحمنا يا رب باركنا. أيها المسيح إلهنا يا ملك السلام أعطينا سلامك، قررنا سلامك، اغفر لنا خطايانا، لأن لك الملك والقوة والمجد من الآن وإلى الأبد أمين. اللهم اجعلنا مستحقين أن نقول بالشكر يا أبانا الذي في السماوات تقدس اسمك، يأتي ملكوتك، لتكن مشيئتك كما في السماء كذلك على الأرض. خبزنا ذا الغد أعطينا اليوم، اغفر لنا ذنوبنا كما نغفر نحن أيضا المذنبين إلينا، ولا تدخلنا في تجربة لكن نجنا من الشرير بالمسيح يسوع ربنا، لأن لك الملك والقوة والمجد إلى الأبد آمين. والآن محبة الله الآب ونعمة ابنه الوحيد وشركة وموهبة وعطية الروح القدس تكون مع جميعكم. امضوا بسلام، سلام الرب يكون مع جميعكم ومع روحك أيضا. فرحان بيك وانا ماشي معاك في طريقك انا